فاطمة الزهراء حميمو، 28 سنة، مراقب مربي، متدربة بالسجل المحلي العرائش جوج. ملي خديت البكالوريا ديالي مشيت التحقت بجامعة عبد الملك السعدي بمدينة طنجة واستأنفت الدراسة ديالي. وبعد ذلك ملي خديت الإجازة ديالي حالفني الحظ في المندوبية العامة لإدارة السجون وإعادة الإدماج. سميتي أمينة مرشلي، السن ديالي 62 سنة، حاصلة على دبلوم الدراسات العليا المتخصصة في إعادة تربية الجانحين. خلال هذه المدة ديال 30 سنة اللي اشتغلت بالمندوبية العامة لإدارة السجون تدرجت بعدة رتب. أنني دخلت في البداية ديالي مديرة من الطبقة الثالثة، وخرجت التقاعد برتبة مراقب عام. Safa Benhamad, j'ai 32 ans, je suis commandant éducateur principal à la DGAPR. J'ai fait une double formation à l'Université de Bourgogne en France. J'ai eu un master de recherche en psychologie sociale et ensuite j'ai décidé de rentrer au Maroc pour postuler pour un doctorat. Et donc maintenant je suis en 4e année de doctorat en psychologie sociale. J'ai choisi la DGAPR quand j'ai vu le concours, donc j'ai pas hésité à postuler. J'ai toujours été intéressée par le domaine social que j'ai commencé depuis 2007. Et je trouve que c'est une noble cause et j'arrêterai pas à intervenir dans ce sens-là. بالنسبة للعمل في الميدان السجني كانت النظرة ديال الناس قبل دونية، واحد النظرة دونية بالنسبة للناس اللي خدامين في السجن. بحال مثلا إلا كانت مرأة خدامة في السجن كيقدروا يسميوها العريفة، ولا كيقدروا هذيك خدامة غير في السجن. يعني كانت واحد النظرة دونية لهذاك الميدان ديال السجن، في حين أن ملي بقيت فيه وحتى النظرة ديال الناس تغيرت مع الدراسات، مع حدوث برامج، مع التوعية، مع اطلاع الناس على هذا الدومين عن طريق وسائل الإعلام وداكشي، تغيرت النظرة ديال الناس. دائما كنت كنقول خاصني نكون ديك الحلم ديال الطفوله، ديك ملي كنت تيتوا كانت كتقولي ماما خاصك تكون في جندارم، خاصك تكون فهمتي. يعني ديك الوالدين في بعض الاحيان دائما كيشوفوا داك الصوره ديال اللباس الامني كمفخره. لقيت راسي انني نجحت. واحد اللحظه بديت كنغوت بالليل مع 10:30 ديال الليل. با ما عرفوش علاش كنغوت، يعني كيقول لي واش ضربك الضا، وحيت ما كنهضرش هي كنغوت، واش ضربني الضا، واش ما عرفوش شنو كاين. مني طلعت عندهم قلت لهم انا نجحت. يعني ما عمري ما شفت با كيبكي، حتى شفتو ان الدموع في عينه وعنقني، قال لي الله يكمل بالخير وكيفتخر بيا بزاف. حتى ماما كتفتخر بيا بزاف، حيت هي تحرمت من الدراسه بحكم انها بنت الباديه، وفرحانين بيا لاقصى درجه. مفخره انها كتوصلني في الصباح مثلا من بلاصه اللي كنشبر فيها الترونسبور، كتمشى معايا وهي راسها في السماء. وانا هادشي هذا بكثره ما كان كيحرقني في القلب ديالي، في نفس الوقت كيعجبني الحال بزاف. Dès que j'ai intégré cette équipe-là, je savais que c'était celle-là et pas une autre. Le travail était, je sentais que c'était un même corps, que tout le monde s'entraidait, que on avait un objectif et il fallait l'atteindre. Je pense que ce qui m'a donné envie d'intégrer cette équipe-là, c'est ce côté-là en moi qui a toujours existé, qui existera toujours, cette envie d'aider et d'apporter quelque chose de positif chez les autres. حاليا دابا غنكمل المده ديال شهرين، نهار 14 في شهر 3 وانا في هذه المؤسسه السجنيه بالعرائش جوج. طبعا هي بدايه، يعني صراحه انني مني حالفني الحظ وتوفقت انني ننتمي لهذه الاسره هذه. ان شاء الله بحول الله خاصني نكمل، وكنتمنى نكمل الدراسه ديالي بالدرجه الاولى، ونحاول ما امكن نطور من نفسي وناخذ الحاجه اللي مزيانه، وهي كاينه غير الحاجه اللي مزيانه في هذه المندوبيه العامه لاداره السجون واعاده الادماج، باش نمشي في المسيره المهنيه ديالي مزيانه. وحتى انا يجي واحد النهار ونكون يعطيو بيا المثل،
كنقولوا بلي هاد الانسانه هذه حتى هي راه تبارك الله راه كنفضل عليها تقدم بزاف ديال الحاجات اللي مزيونين للمؤسسه السجنيه. ملي دخلت انايا الاداره في الاول لقينا هذوك الناس رغم انهم عاشوا غير على التجربه ديالتهم في هذاك الميدان ديال السجن، ولو انه صعيب شي شويه، لقينا اللي ياخذ بيدينا الصراحه تقال، ساعدونا الناس وراونا، يعني ما بخلوا علينا حتى بشي حاجه. ملي اكتسبت انا تجربه تمكنت من الميدان، خدت بيد الناس اللي كيف بديت انا في البدايه ديالي، وكان عندي الحظ انني اطرت اول فوج من النساء اللي التحقوا بمركز تكوين الاطر بافران سنه 2004. Grâce aux anciens, on a pu justement apprendre de leur expérience et peut-être échanger sur plein de questions, plein de sujets et partager nos visions par rapport à ces sujets. خصني نطور من راسي، خاصني نشوف الناس اللي سبقوني في هذا المجال هذا، ناخذ منهم ديك الاشياء الايجابيه واللي زادت بهم من القدام، وديك الاشياء اللي خلاتهم حتى هما يعطيو بهم مثل انهم كينتميو للمندوبيه العامه لاداره السجون واعاده الادماج. حتى انا خصني نكون كيف حالهم. من بعد التقاعد ديالي لقيت واحد شويه ديال الوقت اللي نمارس فيه الهوايات ديالي، بحكم انني ساكنه حدا البحر. البحر كيمثل لي واحد العالم ديال الهدوء والسكينه، ولو انه الامواج فيه هو تتلاطم وكتعطي واحد الصوت، ولكني كتريح النفس وكتريح الذات. هذا هو اللي كيشكل لي البحر، وكتشوف واحد النظره اللي لا نهايه فيها، يعني واحد الافق كتبقى تشوف فيه طويل، ما عندوش واحد القرار وما عندوش واحد النهايه. صراحه الرياضه كان عندها فضل كبير باش انني ندخل لهذا المجال هذا، وهي اللي ساعدتني. يعني باش نكون انا من بين جوج ديال الناس، انا الثانيه من جهه طنجه تطوان الحسيمه، راه شي حاجه اللي مزيونه بزاف بزاف بزاف. ملي كنت ستيتو هذيك 21 سنه 22 سنه كانوا اقسام في النادي القصري، ولكن كل ما كنكبروا يعني كنوليو شابات وهذا صافي، ما يعني كتولي كهوايه. ملي كيكون عندك مثلا وقت الفراغ كتمشي تزاوله. En dehors de la DGAPR, je suis musicienne. J'étais sportive de haut niveau. Je faisais de la natation et sinon je fais aussi de la moto. Ça fait 21 ans que je pratique ce sport-là. J'ai commencé avec des petites motos. Ensuite, comme ça ne me suffisait pas et que je recherchais toujours plus, je suis passée à de plus grosses cylindrées. Ce que la moto m'apporte, je pense, c'est un sentiment de liberté, c'est un sentiment de maîtrise. J'ai justement l'impression qu'au moment où je suis sur ma moto, je perds la notion du temps. C'est vraiment le présent, le moment où je suis sur ma moto, où je conduis, et les sensations qui sont autour, et c'est tout. ملي مشيت من داك التيران د السبور، واخا كنت كنشوفو كبير بزاف، سبحان الله ربي الحبيب عطاني واحد القوه والله يسهل على اي واحد. والانسان اذا كان كيتمنى واحد الحاجه اكيد ايوصل لها بجهد الله سبحانه وتعالى. كانت عنده حسن نيه، ربي يرزقو على ديك حسن النيه وشويه ديال المجهود وشويه ديال الامل والثقه في الله سبحانه وتعالى، سيدي ربي كيسهل. Je fais 1m54 pour 42 kg. Conduire une moto qui pèse dans les 200 kg, pour la majorité des gens, si ce n'est la totalité des gens, c'est quelque chose de presque impossible. Et si j'ai pu réaliser ça, c'est que je peux tout faire dans le domaine du travail, et que à partir du moment que j'ai des objectifs bien fixés et bien tracés, je pense que rien ne m'interdirait ou rien ne m'empêcherait de les réaliser.